مدب سبورت 28 لكاتيت 2026 سلامتنا كاب ساتلايت تلفزيون إرساتي بصحكم كبرات خاتلتنا نلومي 28 لكاتيت 2026 زدالنا لكم حاصر زينات سبورت كقربيو سناي مكتتال عب شادشاي مدرخ زرواندا سلسته إيرتراين مس قدامت 10 ውድድሮም زازيموم እስራኤላዊ ተቀዳዳማይ ኢታማር ኢንሆርን በሐያል ቮላታ ሻድሻይ መድረኽ በመዕዋት ታሪኽ ሰሪሑ ኢታማር ንኻልኣይ ግዜ ኣብ ናይ መድረኽ ክዕወትን ከሎ እታ ንዝሩዋንዳ 2026 ዓቢላቶ ዘላ ክለብ NSN ድማ ሳልሳይ ናይ መድረኽ ዓወት ኣመዝጊባ ኣብዚ ናይ ሎሚ መድረኽ ሄኖክ ሙሉ ብርሃን ሻድሻይ ኢዩኤል ሃብተኣብ ታሽዓይ መርሃዊ ቅዱስ 10 ተርታሒዞም ዛዚሞም ኣለዉ ኣብ ቀጠልያ ማልያ ሄኖክ በሚእቲ ነጥቢ ካብ ዝመርሕ ዘሎ ቤልጂማዊ ማውሮ ብ5 ነጥቢ ድሒሩ ካልኣይ ተርታ ተሰሪዕሎ ን4 ማልያታት መሊሶም ኣብ ሻድሻይ መድረኽ ዝተቀዳደሙ ኩሎም ዓቂቦምን ወፂኦም ኣለዉ ኣብ ሓፈሻዊ ብጫ ማልያ ኤርትራዊ መርሃዊ ቅዱስ ብ4 ደቂቕን 32 ካልኢትን ድሒሩ ኣብ መበል ታሽዓይ ደረጃ ተሰሪዕሎ ጀርመናዊ ሞርቲ ካብ ጋንታ NSN ድማ ብ17 ሰዓትን 48 ደቂቕን ንብጫ ማልያ ይመርሕ ካልእ ጀርመናዊ ዮሐንስ አድሚትስ ካብ ጋንታ ራድኔት ብ2 ደቂቕን 2 ካልኢትን ድሒሩ ካልኣይ ተርታ ክስራዕን ከሎ ብ2 ደቂቕን 18 ካልኢትን ድሒሩ ድማ ኣብ ሳልሳይ ተርታ ተሰሪዑ ዘሎ ኢትዮጵያዊ አማኑኤል ደስታ ካብ ጋንታ አማንዩ لو مقدم 28 لكاتيت ኣብ ሻብዓይ መድረኽ ተቀዳደምቲ ካብ ሙሳንዛ ናብ ኪጋሊ 147.2 ኪሎሜትር ዝሽፍን ውድድር ከካይዱ እዮም ዝሩዋንዳ 2026 ጽባሕ ሰንበት ሓደ መጋቢት ብ99.5 ኪሎሜትር ዝሽፍን ሻምናይ መድረኽ ኣብ ኪጋሊ ክዛዘምዩ دلدل تشامبيون ليج أوروبا 2025-26 نا بربع فصامه من حلفه علاو كوينو ريال مادريد مس مانشستر سيتي كمون تشيلسي انصار باريس سنت جيرمان بمرخابن دما غنا باغو تثبيت كنقبرلو مخنيات كوينلو مادريدن سيتن ابز قربا عمتات بتدغاغامي مرخابن دما اغراموت فطيرلو ريال مادريدن مانشستر سيتن دحري 2019 اسران مبل 12-13 قطمات كرخباين تشيلسي دما مستعواتي تشامبيون ليج أوروبا 2024-25 PSG كتراخيبا كلابات تشيلسي باريس سنت جيرمين أب زحلفة كرامتي أب فصامي وانچا كلابات عالم تراخيبا نيران أما تاري تشامبيون ليج أوروبا 2025-26 أب شومونتا قطمات بمعوات ملو 24 نتبي حيزا زحلفة أرسنال مس جرمناويت كلاب باير ليفركوسن تراخيبا بارسلونا انصار نيوكاسل ليفربول انصار غالاتاسراي باير مونيك انصار اتلانتا توتنهام انصار اتلتيكو مدريد بودو غليميت انصار سبورتينغ لشبن اب زور 16 تشامبيون ليج زكايدو صوتاتاتيوم زور 16 اب تشامبيون ليج اب 2003-2004 كاب استعطاتون دحر اب زحلف 23 عامتات اب كله زحلفت انكو كلب ريال مدريد بزح واناچو بموسادون تمرح قطمات ربع فصامه من حلفه قدما اغري 10-11 مغابيت زكايد كوينو ناي مس قطم دما دحر حدا سومني زكايد عباي كلاب اسبانيا ريال مدريد نيزرلانداوي ودي 24 عامت وسانه تخلاخلاي كلاب توتنهام ماكي فان دفان كتفرمو تكاتاتلو كمزلا تقليصو كساع 2029 مسوتنهام وعل زلو فان دفان وعل كنا وحد ليت يبلون كلابات استون فيلا كريستال بالاسن وولفسن نسكوتلاندا ود 31 عامت نايكن في تصاوتاي ليفربول اندي روبرتسون نمفرام مسرح جميران اب كرمتي كاب ليفربول كوت مخانو تفليطو كلاب باير مونيك اب زحلفه كرمتي كتفرمون زي كالت نيك ولتماده اب قصالي كرمتي كاب نيوكاسل كتسغاغرو دليت كمزلوا تفليطو ولتماده اب كلاب نيوكاسل صبق جمارو غيريو كاب تشيلسي نا باير مونيك بلقاح تسغاغيرو زصاوت زلو نيكولاس جاكسون بزح تسلافنت بزي مركابو اب كرمتي نا تشيلسي كملس مخانو تفليطو كلاب بايرون بقوامنت كتسغاغرو دليت يبلان
جرمنا ود 23 عامت تጻوتاي كلب باير مونيك جمال موسايلا أبز عدميو 255 قطمات أكايدو 53 شوتو أمزجيبو 4 شعتن قرب كمون 11 وناتشو العيلو الله بورتغالوي كريستيانو رونالدو أب إسبانيا كالاي ديفيجن اتركب كلاب ألميريا ناي 25 مئتاويت وانت كم زعدقة سكاي سبورت حبيرو برازيلاوي نيمار قدمي وانج عالم زكايد ناي موداتا محزنتاو قطمات برازيل مس فرنسان كرويشان نزلوا قطمات اوعيت كم زي قبارلو ESPN برازيل يحبر كرويشاوي وحل ودي 4 عامات لوكا مودريتش دحر وانج عالم كتاشن 26 ناب تولد عدو كلاب داينامو زاغريب كملاس مخانو يقلات كلاب إيسي ميلان بوغانا مودريتش أبتا كلاب كتصنح دليت انتهاليو توسغي 1 عامات كتفرمو حساب اللوا مودريتش دحر وانج عالم سانو كسكل كام زخلون يقلاس كام تابتاب غازيتا ديلو سبورت أسلطاني كلاب برينتفورد كيت أندريوس كساعة 30 تنزل حد شوعل كاتيمو مانشستر يونايتد أب كرمتي وعل نزود زلو هاري ماغوير وعل كتناوحلو مسرح جميرة كاريك نتا كلاب كابز حزان أب قوامي أسلالفاز تملسة ماغوير كلابون أب تبغزته يركبو إنجليزاويت كلاب مانشستر يونايتد نبرتغالاو ودي 4 عامات روبن أموريم وعل كيودا بمسقاقا كساب 16 مليون باوند كحساكت كفل مخانا يقلات عباي كلاب اسبانيا بارسلونا نانجليزاوي اتقعي مانشستر يونايتد حجي بلقح ملكع مسآن زلو ماركوس راشفورد وعلم مفرسي 3 مليون يورو بمخفال بقوام النت كتساقرو أبس من معكم زبطحات بركت زبلا مع كنازينا اسبانيا يحبر اللوا مبل 28 سومن قطمات بريمير ليج عاد انجليز قدام سنبتن بتشعته قطمات كقصليو دقفت 6 حفتمات كلبات بريمير ليج بقمقام من ستاديوم مأتوي تيكيت 74 باوند كم زخفلو تفليتو تمال عرب مشات أبز تخايدة قطم مبل 10 ترتازلا وولفس نأب سالساي درجة زلا أستون بيلا كل تبزيرو سعيراتا كل تشوتات وولفس جاءو غوميزن رودريغو روميزن أمزجيبو مان أزيز أوتا درب كوينو وولفس أبزي وددر عمت نخال أيجزيا تعويتا أبزناي قدام سنبت قطمات أرسنال مس تشيلسي ليدز مس مانشستر سيتي مانشستر يونايتد مس كريستال بالاس كم اون فولهام مس توتنهام زكايدو قطم لوعل قمت رخيب الله لو مقدام 28 لكاتيت ليدز يونايتد مس مانشستر سيتي شومونتن فرغان مشت أب إلاندرو رود كتصاوتاين أبز حلفة كلتا قطمات مس أستون فيلان تشيلسن تراخيبا نطبي زدربيتن ليرس يونايتد نسيتي ون بقليلو إدا كتب تتسويتاي قبرن سيتي بوغانا أبز حلفة حموشة قطمات تسعرتن أبتبوق أمانيات ركاب كاب ليدس نوه أو كافر نايمس اللاف نقر أطراتارك خونن كالو كاب سيتي دما دوكو غوارديولن كوفاتيشن أطراتارتيوم ريفربول أنصار ويست هام يونايتد مشات 9 أب أنفيلد زكايد قطم كوينو ريفربول زحاشة قمت رخيبالا جرمناوي أكفافالي ريفربول فلوريان ويرتز نستوسنا جيزي كاميدا كإلا مخانو أرنسلوت قليتو شارشاي ترتا بريمير ليج حزازالا ريفربول مثل علوة حمشتا وديا أب تشامبيون ليج نمستاف أب تكايدو زلا كبيد قلس ناي ويرتز مسبرتي كيهاسيا تساقي الله أبز حلفة سومون بنوتينغهام فورست معركن داي كم استفتنت ترأيو ألكسندر إسحاق أطراتاري خاونن كالو إندون برادينلين يسلفون نيوكاسل أنصار إيفرتون برنلي أنصار برينتفورد ساعات 6 صوتان ككايداين بورنماوز أنصار سندرلاند دما ساعة 3 فرعان كالرخباين صباح سنبت حدا مقابيت 26 أرسنال أنصار تشيلسي أب إمارات ستاديوم دربي لندن مشهد شعات فرعان كلتي إناي لندن كلاباتين
اب كرابو فرق فصامي اب كلتا اغري ارسنال تعويتا نا وانጫ محلافا ዝዝከርዩ اب زحلف 4 ግጥማት ارسنال بتشيلسي ايتسعرتن بحفشا كلتين كلبات اب استرخبالو 85 ጊዜ ارسنال تشيلسي 64 ጊዜ تعويتن ኣለዋ نتي ليغ حد حلفي صوتا تጻويتا ب5 نطبي تمرحو زلا ارسنال اغلغلوت ميكائيل ميرينو زي تركب كوينا كاي هافرتز بين وايت جن ناي مسلاف عدل ኣለዋ نا ارتيتا اب مكفال مسمر اوديغاردن ديو ويس ايزا كمرات كبيدو سانا زحاتتيو تشيلسي نكوكريلا جيتنن كولويسن بسنك مسبرتي كتكسرو من كلا فوفانا بسنك مقطعتي عيسلفنيو مانشستر يونايتد انصار كريستال بالاس اب اولترافولد ساعات 5 اب زحلف شدشه قطمات اب 5 استعوتت يونايتد زحاشه قمت رخيبالا اب زحلفو 4 قطمات كلتين اب استرخبالو بالاس كلته عوت يونايتد حدا غيزه تعويتا كاب يونايتد ليساندرو دوغون زي سلفو كوينوم داليتن ماونتن اطراطرتيوم بوغن كلاب بالاس ماتيتا لرما نيكيتان دون كورن اطراطرتيوم فولهام انصار توتنهام برايتن انصار نوتنغهام فورست كرخباين كبرات خاتتلتنا نلومي زحزنايوم زيناتات ازوم كتكاتاتلوم صنحكم يمسلو نيروم اب قصال سوني بخالوت تحساسات كساب نرخب سلام